السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة تكوين مربع بشكل جديد. هنبتدي المربع بتاعنا بشكل دائري، وهنشتغل داخل الدائرة دي بغرزة البريد العادي والبريد الأمامي، يعني غرزة العمود العادية وغرزة العمود الأمامي. وبعد كده هنستكمل باقي المربع بتاعنا بغرز المنزلقة والحشو والنصف عمود والعمود بلفة والعمود باتنين لفة والسلاسل. طبعا ده شيء أساسي معانا، وبداية المربع كله هتكون دائرة وبنبتديها بدائرة سحرية. طيب المربع بتاعنا ممكن نشتغل بيه ايه يا رندا؟ بيكون ممتاز وفي منتهى الروعة لو هتعملي منه بطانية بيبي او هتعملي من مفرش سرير، بيكون روعة وجميل جدا. وممكن لو هتستخدمي الخيوط القطن تكوني منه مفرش سفرة عبارة عن وحدات مربعة، بيكون حلو جدا وجميل. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك، لكن طبعا انتوا اي نوع من الخيوط بتستخدموه، لكن انا بطبق باي نوع خيط متوفر عندي. هنستخدم اللون الاخضر الفاتح، الاخضر الغامق، الاورنج، يعني 3 درجات يكونوا لايقين على بعض كده ايه، وبيكونوا من التدريجات الالوان اللي ممكن تنفع ان احنا نستخدمها يعني في حاجة واحدة. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم، وهنشتغل بإبرة رقم 3.5 ملم. في البداية هنشتغل بالخيط الأخضر الغامق. هنبتدي نكون دائرة سحرية، هنسيب مسافة من الخيط وهاجي عند صباعين من ايديا هلف الخيط بالشكل ده، وبعد كده هاجي مش هجيب الخيط جنب بعضه، لا هعمل حرف الاكس، بيكون الخيط عكس بعض، وارجع الفه خلف ايديا تاني والف ايدي الناحية التانية. انا كده بتكون عندي حلقتين، بدخل تحت الحلقة الاولى بالابرة بتاعتي وبكون فوق التانية بسحبها تاني من تحت الاولى بالشكل ده، هلف ايدي وبعد كده هخرج الخيط من على ايديا زي ما احنا شايفين. طرف الخيط الاتنين طبعا لازم يكونوا ايه، لازم اتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه. طرف الخيط اللي هو مش متصل بالبقره بيكون شمال ايدي، وطرف الخيط المتصل بالشله بيكون يمين ايدي. هسيب دلوقتي اللي مش متصل بالبقره، بس هحافظ عليه لان هو هيقفل لي طبعا السنتر بتاع الدائره او مركز الدائره، منتصف الدائره في النهايه. وهرفع الخيط المتصل بالشله على ايديا بالشكل ده. طيب لما رفعنا الخيط بقى عندي هنا حلقة على الإبرة، هلف الخيط وهسحبه من الحلقة دي كده، بكون عملت سلسلة. السلسلة دي بتكون عامل مشترك ما بين حاجتين. أول حاجة إن هي بتقفل لي الدائرة السحرية عشان أقدر أشتغل جواها. تاني حاجة إن هي بتكون من ضمن ارتفاع السلاسل اللي هنرتفعها لأول غرزة. طيب يعني احنا بنستخدمها استخدامين، أنا دلوقتي قفلت بيها وفي نفس الوقت أنا اعتبرتها من الارتفاع بتاعي اللي أنا هشتغل بيه أول غرزة. طيب الغرزة بتاعتنا اللي هنشتغل بيها في البداية، هنشتغل طبعا قرص دائري مكون من غرزة العمود بلفة والعمود الأمامي، لكن أول سطر عندنا بيكون كله بغرزة العمود بلفة العادي. طيب ارتفاع غرزة العمود بلفة العادي بيكون كام سلسلة؟ بيكون 3 سلاسل، ارتفعنا منهم واحدة يبقى هكمل عليهم كمان 2. 1 2، يبقى احنا كده عندنا ال3 سلاسل دول هم اول عمود بلفه موجود عندي داخل الدائره السحريه. تاني هكمل بقى داخل الدائره السحريه، المفروض ان انا بكون 12 غرزه عمود بلفه، كده يعتبر اشتغلنا منهم واحد، بقيلي 11. هندخل داخل الدائره السحريه نشتغل 11 عمود بلفه. بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، بدخل تحت الدائره السحريه بالشكل دوت والف الخيط تاني واسحبه من تحت. بيتبقى لي على الابره 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقى لي 2 هلف الخيط واخرج منهم. بكده بكون عملت تاني عمود، وهو اول عمود عندي بعمله بشكل طبيعي مش مجموعه سلاسل. تاني بكرر شرح العمود بلفه بيكون ازاي او بنشتغله ازاي. بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط بيبقوا حلقتين، وطبعا عمود بلفه واحده، يعني بلف الخيط على الابره لفه واحده، لان احنا اتفقنا مع بعض ان احنا هنستخدم داخل المربع بتاعنا دوت اكتر من غرزة باكتر من ارتفاع. يعني احنا هنستخدم الحشو وغرزة النصف عمود وغرزة العمود بلفة واحدة وغرزة العمود ب2 لفة. عشان كده بقول لكم ناخد بالنا من اللفة او لفتين او حتى كمان ان احنا لما بنيجي نشتغل غرزة الحشو ما بنلفش خالص، فلازم ناخد بالنا من اسم الغرزة وبنلف عليها اللفة كام مرة او ما بنلفهاش. طيب كده عشان عمود بلفة واحدة بيكون عندي حلقة لفيت لفة واحدة، هدخل بقى تحت الحلقة بتاعتي الدائرة السحرية، الف الخيط واخرج. معايا كده 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. كده انا عندي كده 1 2 3، نكمل 4 5 6
وبكمل لغايه ما بكمل 12 غرزه عمود بلفه داخل الدائره بتاعتي. كده احنا وصلنا لنهايه الراوند، فاضل لي عمود واحد بس. وفي اخر عمود طبعا عشان هنغير السطر اللي جاي باللون الافتح بنغيره في اخر حلقتين من اخر غرزه عندي في السطر. هنا هنعد بقى 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 واللي جاي رقم 12 والاخير. طيب انا عندي هنا مركز او سنتر الدائره واسع شويه، طب عايزه اضيقه. شايفين طرف الخيط الصغير دوت بشده بضيق السنتر او المركز بتاعي او وسط الدائره. طيب علشان اغير اللون بعمل ايه يا رندا؟ بشتغل العمود بلف لغايه نصه بس، والحلقتين الاخرانيين بسحب فيهم اللون الجديد. طيب ازاي؟ بالشكل اللي احنا هنشتغله مع بعض دلوقتي. بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط بيبقوا حلقتين، هدخل تحت الفراغ بتاعي داخل الدائره السحريه، اسحب الخيط واخرج. اصبح معايا على الابره 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقى لي 2. لو انا بكمل الدائره بتاعتي بنفس اللون هلف الخيط واخرج من الحلقتين بنفس اللون. لكن لو بضيف لون جديد بجيب اللون الجديد بتاعي، هسيب منه مسافه والف حلقه على الهواء بالشكل دوت، وهدخل فيها كمان وهقفلها بعقده بدايه. الف الخيط واخرج من الحلقه واشد الخيط واقفلها عقده بدايه زي ما احنا شايفين. طيب بعد ما قفلناها عقده بدايه بعمل ايه؟ انا كده اتكونت عندي على الابره حلقه، بسحبها من الحلقتين الموجودين عندي باللون القديم بالشكل ده. طيب مفروض بقى ان احنا نقفل الراوند اللي فات. قبل ما اقفل الراوند بتاعي شايفين بقى سنتر الدائره او مركز الدائره بشد الخيط خالص بقفله نهائي زي ما احنا شايفين. بعد كده هاجي هرفع بقى الخيط اللي بشتغل بيه، وكل الخيوط اللي انا مش محتاجاها في الخلف دي هخليها معايا في ظهر الشغل اللي انا هشتغله. طيب هنقفل فين؟ هقفل في ثالث سلسله ارتفاع. عندي 1 2 3، هدخل في ثالث سلسله ارتفاع، هدخل فيها كده بالشكل دوت، واخلي معايا كمان اطراف الخيوط كلها اللي انا بخفيها معايا، واسحب الخيط اللون الجديد واخرج من تحتها ومن الحلقه كمان اللي عندي على الابره بغرزه منزلقه. طيب بالشكل ده زي ما احنا شايفين احنا نهينا السطر بتاعنا اللي فات بشكل نظيف وجميل، واضفنا كمان اللون الجديد بكل بساطه وبكل سهوله. طيب السطر اللي جاي هيكون عندي فيه تزايد، بس التزايد هيكون بشكل مختلف. ان احنا طبعا في قاعده الدائره لما بنيجي نتزايد في السطر الاول اللي هو طبعا الاول في التزايد اللي هو بيكون رقم 2 في عدد السطور، بيكون عندي تزايد على كل الغرز، يعني بشتغل على كل غرزة مرتين. طيب احنا هنا عايزين نكون شكل البريد الامامي او العمود الامامي. لما هنيجي نشتغل هشتغل فوق كل غرزة مرتين، لكن مرة هتكون بعمود عادي والمرة التانية هتكون بالبريد الامامي. طيب العمود العادي بالنسبة طبعا للمكان اللي انا واقفة فيه هيكون عبارة عن 3 سلاسل، وهم سلاسل الارتفاع كده 1 2 3، وهعتبر نفسي اشتغلت اول عمود عندي. صح كده يا بنات؟ اوسع بس الشغل بتاعي كده، والمفروض في نفس الفراغ هشتغل بريد امامي. طب البريد الامامي ما بيكونش ايه في نفس الفراغ اللي هو طبعا عندي عند حرف الفي، امال بيكون ازاي يا رندا؟ بيكون من قدام الشغل بالشكل دوت. انا عندي طبعا الثلاث سلاسل اللي هم العمود الاول اهم، قبليهم فراغ وبعديهم فراغ. لما باجي اشتغل بقى عليهم بريد امامي بيكون عندي حلقه، بلف الخيط بيبقوا حلقتين، هاجي من الامام كده هدخل في الفراغ اللي قبل الثلاث سلاسل وهرفع الثلاث سلاسل على الابره وهخرج من الفراغ اللي بعدهم. الف الخيط تاني على الابره واسحبه من تحتهم، بقى معايا 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من 2، اتبقوا 2، الف الخيط واخرج من 2. يبقى انا اشتغلت كده في الفراغ الواحد مرتين، مره عمود عادي ومره عمود امامي. طيب الفراغ اللي بعده اهو عندي حرف الفي الخاص بيه زي ما احنا شايفين اهو، بصوا اهو بيكون عندي حرف الفي كامل على الابره. هدخل في الفراغ رقم 2 وهكرر نفس المسألة، هشتغل بقى تحت حرف الفي عمود عادي وهرجع اشتغل عمود امامي تاني. هلف الخيط وهدخل تحت حرف الفي من فوق الفراغ اللي فوق العمود. بيكون عندي الحلقة الامامية والحلقة الخلفية، الفرونت لوب والباك لوب على الابرة، وبحط كمان معايا اطراف الخيوط اللي بخفيها. الف الخيط واخرج، معايا 1 2 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقوا لي حلقتين بلف الخيط واخرج منهم. طيب انا كده اشتغلت على العمود مرة بشكل عادي تحت حرف الفي، محتاجة اشتغل عليه مرة تاني بعمود امامي. انا عندي هنا فراغ قبله وفراغ بعده، هلف الخيط وهاجي من الامام كده ادخل في الفراغ اللي قبله، ارفع العمود كله على الابرة واخرج من الفراغ اللي بعده، ارجع الف الخيط واسحبه تاني من تحت العمود بالشكل ده. عندي 3 حلقات، بكمل بقى زي اي عمود عادي، الف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى لي حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم. بكمل العمود اللي جاي، عندي الفراغ بتاعه اهو، الفراغ الصغير. بصوا يا بنات
عندي بيكون فراغ جنب العمودين، ما بين العمودين، وعندي فراغ صغير فوق الغرزة، لو تاخدوا بالكم منه اهو بالشكل ده هنا اهو. في الاول انا بدخل في الفراغ اللي تحت حرف الفي او رقم السبعة ايا كان بتسموه ايه، وتاني مرة باجي من الامام كده وبدخل في الفراغ اللي قبل. طيب اول عمود عندي هنشتغله من الاتنين اللي فوق الغرزة دي، بلف الخيط بدخل تحت حرف الفي في الفراغ الصغير ده، وبخلي معايا اطراف الخيوط اللي بخفيها، واشتغل العمود، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. الفراغ تاني لازم اشتغل فيه مرة كمان. العمود ده احنا اشتغلنا من فوق فيه مرة اهو، شايفين حتى الشغل باين في الفراغ ده، يبقى لازم اشتغل عليه مرة من الامام تاني. هلف الخيط على الابرة وهاجي من الامام الفراغ اللي بعده اهو، بدخل فيه وبرفع العمود فوق الابرة وبخرج من الفراغ اللي بعده، الف الخيط واسحبه تاني من تحت، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. يبقى بالشكل دوت انا فوق كل فراغ بشتغل مرتين بس، مرة بشتغلها عمود عادي ومرة بشتغلها عمود امامي. بالشكل دوت هكمل الراوند بتاعي كله، فوق كل غرزة بشتغل مرتين، واحد عمود عادي وواحد عمود امامي. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني واحنا في العمود رقم 12 هنشتغله مع بعض. بنشتغل فوقيه مرتين كده، اول مرة تحت حرف الفي بشكل طبيعي، وتاني مرة هنبتدي نغير اللون تاني للون الغامق. هلف الخيط، هدخل بقى من الامام في الفراغ اللي قبله وارفعه فوق الابره واخرج من الفراغ اللي بعده، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين. اخر حلقتين هسيب تاني اللون الفاتح وهسحب اللون الغامق، هسحب بقى اللون الاخضر الغامق من الحلقتين الموجودين عندي. بشد بس الخيط بتاعي شويه دوت، وهبتدي تاني اسحب بقى ايه حروف الخيط معايا اللي انا عاوزه اخفيها لغايه ما اخفيها خالص من قدام، يعني عشان خاطر اعرف اشتغل بشكل نظيف كده. 1 2 تالت سلسله فتحه صغنطوطه خالص، بسم الله. بدخل كده في الغرزه بتاعتي وباخد طرفين الخيط اللي انا عايزه خلاص بقى اخفيهم معايا، واسحب الخيط منهم بالحلقه دي ومن الحلقه اللي عندي على الابره. طيب بالشكل ده كده كونا السطر رقم 2، وزي ما احنا شايفين السطر عباره عن سطر عمود عادي وسطر بريد امامي. طيب السطر اللي جاي كقاعده زي قاعده اي دائره، لما بنيجي نتزايد في الدائره السطر اللي جاي بيكون التزايد عندي في الغرزه رقم 2، يعني بشغل غرزه بدون تزايد ورقم 2 بشغل فوقيها مرتين. اذا انا عندي مكان السلاسل هنا اللي هرتفع عنده هشتغل فوقيه غرزه واحده بس، والغرزه اللي هي عند البريد الامامي هشتغل فوقيها مرتين، مره بشكل طبيعي يعني عمود عادي، ومره بريد امامي اللي هو طبعا ايه الشكل المختلف عن البريد العادي. يبقى هنرتفع اول غرزه 3 سلاسل بس، وهعتبرها غرزه معايا ومش هشتغل في الفراغ بتاعها تاني. ليه؟ لان احنا على مدار السطر بتاعي كله غرزه هتكون فيها غرزه واحده، والغرزه التانية هتكون غرزتين فوقيها كده. 1 2 3، والمكان ده ما فيهوش تزايد اذا مش هشتغل فوقيه تاني، وهعتبر ده اول عمود بلف عندي. طيب انا عندي هنا بقى البريد الامامي دوت، هلف الخيط وهدخل بقى في حرف الفي بتاعه من فوق، اشتغل فيه مره بشكل عادي ده 1، وتاني هرجع في عند نفس العمود واشتغل فوقيه مره بشكل امامي. يبقى انا كده عملت التزايد بتاعي في الغرزه رقم 2، مره في حرف الفي ومره على العمود بشكل امامي. هدخل من الفراغ اللي قبله وارفعه لفوق واخرج من الفراغ اللي بعده، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين. وممكن على فكره تعملوا الدائره كلها بلون واحد، بس انتوا عارفين ان انا دايما بحب ايه نشكل في الالوان. طيب هيقابلني بقى الغرزتين اللي بعديهم. احنا كده اشتغلنا ايه 1 2 3 على غرزتين، يعني عملنا تزايد. التزايد بتاعنا كان على الغرزه رقم كام؟ على الغرزه رقم 2. يعني اول واحده بدون تزايد، تاني واحده فيها تزايد، بس التزايد بتاعنا بشكل مختلف، فيها غرزه طبيعيه، غرزه عمود عاديه، وغرزه عمود امامي. غرزه العمود العاديه بتكون تحت حرف الفي، اما غرزه البريد الامامي بتكون على العمود نفسه. طيب هنروح بقى للغرزه اللي بعدها اهي حرف الفي اللي هي طبعا عمود عادي. العمود العادي بشتغل فوقيه غرزه واحده بس وهي عمود عادي، يبقى بشتغل فوق اول غرزه مره واحده بس بعمود عادي، والغرزه الثانيه اللي هي البريد الامامي بشتغل فيها مره في حرف الفي ومره على العمود نفسه، وبكده بكون عملت التزايد بتاعي مرتين فوق العمود رقم 2. كده عمود عادي
وعلى نفس العمود باجي باخده امامي، يعني باجي من الامام بدخل الفراغ اللي قبله وارفعه لفوق واخرج من الفراغ اللي بعده، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. لو ناخد بالنا بصوا هيبتدي الدائره بتاعتي، احنا لسه مكوناش المربع، هتبتدي الدائره بتاعتي تكبر، بس بتكبر بشكل معين، ان انا عندي هنا في الاعمده العاديه هتبتدي تزيد، والعمود الامامي هو بس بشتغل فوقيه بشكل دوت، هتديني شكل خطوط بارزه بشكل جميل جدا، وهتبتدي تبان معانا لو ناخد بالنا بس ايه، لو الشكل واضح معانا اهو. بصوا الاعمده العاديه بتكون في الخلف، والاعمده البارزه اللي هي الاماميه بتكون ايه، بارزه لفوق بالشكل ده. تاني هرجع اكرر معاكم على الغرزتين اللي جايين. الغرزه الاولى بتكون عمود عادي بشتغله فوق حرف الفي عادي، والغرزه التانية بشتغل عليها مرتين، مره عليها في حرف الفي عمود عادي، ومره بشتغل عليها عمود امامي بالشكل ده، وبكرر الراوند بتاعي كله بنفس الطريقه. هكمل وهرجع لكم، واتمنى ان الفكره تكون بدات تبقى سهله عليكم واضحه ان شاء الله. رجعت لكم تاني وبالشكل ده احنا خلاص في اخر الراوند بتاعنا، بقى لنا الغرزتين الاخرانيين. اول واحده بشتغل فوقيها فراغ عادي يعني عمود عادي، وتاني غرزه بشتغل فوقيها مره عمود عادي ومره عمود امامي. وهنغير اللون في اخر حلقتين، هنسيب بقى اللون الغامق ونسحب من الخلف اللون الفاتح. هاجي عند تالت سلسلة ارتفاع بدخل وبخلي معايا كمان طرف الخيط اللي انا بخفيه او بسحبه معايا عشان ايه، اخده معايا للطرف التاني. وممكن على فكرة في المرحلة دي ما تسحبوهوش، سيبوه في المكان ده، وهو نفس المكان اللي احنا هنبتدي منه، وبنبتدي بقى نخرج من الحلقة اللي عندي على الابرة كمان بالمنزلقة زي ما احنا شايفين. هنسيب بقى الخيط اللي هو الغامق وهرتفع 1 2 3 سلسلة، وهعتبرها اول غرزة عندي. طيب السطر اللي جاي التزايد عندي بيكون في الغرزة رقم كام؟ بيكون احنا طبعا السطر اللي فات كان التزايد عندي في الغرزة رقم 2، التزايد هنا هيكون في الغرزة رقم 3، يعني الغرزة اللي بعد رقم 2. ودايما لما بنيجي نعمل تزايد في الدائرة بنشوف اخر سطر عندنا اشتغلنا في اي رقم من عدد الغرز وبنبعد عنها غرزة. يعني انا لو عندي هنا السطر اللي فات كان التزايد في الغرزة رقم 2، يبقى السطر اللي بعده في غرزة بعدها يبقى في الغرزة رقم 3، السطر اللي بعده هيكون في غرزة بعد 3 يبقى في رقم 4، وهكذا. في كل سطر بتشتغليه في التزايد في الدائرة بتبعدي رقم عن الرقم اللي انت كنت شغالة فيه في السطر اللي قبله. طيب بس الغرزة الاولى خلاص ما فيهاش تزايد، والغرزة التانية كمان ما فيهاش تزايد، يبقى التزايد عندي في رقم كام؟ في رقم 3. يعني بشتغل فوق اول غرزة عمود عادي، واحنا كده اشتغلنا الثلاث سلاسل بمثابة عمود، وتاني غرزة عمود عادي، وتالت غرزة بشتغل فوقيها مرتين، يعني مرة عمود عادي ومرة عمود امامي. هلف الخيط وادخل في تاني غرزة، احنا اول غرزة خلاص اشتغلت فوقيها 3 سلاسل، هدخل فوق تاني غرزة هشغل فوقيها بردك عمود عادي، وتالت غرزة هشغل فيها عمود عادي وعمود امامي في نفس المكان، بس مرة تحت حرف الفي ومرة من فوق العمود نفسه زي ما احنا شايفين. باجي في الفراغ اللي قبله وبرفع العمود فوق الابرة وبخرج من الفراغ اللي بعده. هو كده كده ريدي هتحسوه اعلى شوية فيكون سهل علينا في الشغل. اسحب الخيط وهخرج، هسحب الخيط وهخرج من حلقتين، هسحب الخيط وهخرج من حلقتين. انا كده اصبح العدد معايا كام غرزة؟ انا اشتغلت على 3 غرز بس عندي فوق 4 غرز، صح كده؟ ليه؟ لان انا اشتغلت على الغرزة رقم 3 مرتين، مرة بشكل عادي ومرة بشكل امامي، وبالشكل دوت هكرر نفس العملية دي لغاية ما اوصل الى نهاية الراوند. اول غرزة بتكون فوقيها غرزة عادية يعني عمود عادي وبدون تزايد، تاني غرزة بيكون عمود عادي تحت حرف الفي، تالت غرزة مرة بشتغل من فوق حرف الفي زي ما احنا شايفين، ومرة باجي وباخد نفس العمود هو اللي انا اشتغلت عليه بشكل امامي. والتزايد بتاعي بيكون على مسافة السطر كله بنفس الطريقة، وزي ما احنا شايفين طبعا بيبتدي يبان معايا الشكل البارز اهو اوضح واكتر وضوح. بكمل السطر ده بنفس الطريقة، والسطر اللي جاي هرجع لكم ونبتدي نعمل تزايد بنفس الطريقة بس في الغرزة رقم 4. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلاص انا في اخر غرزة اشتغلت فوقيها مرة عمود عادي، وهنشتغل فوقيها مرة عمود امامي، ونغير الخيط بتاعنا للون التاني.
بلف الخيط واخرج، بلف الخيط واخرج من حلقتين. هنسيب اللون الفاتح وناخد تاني اللون الغامق نخرج بيه من الحلقتين بتوعنا، وهاجي في ثالث سلسلة ارتفاع عندي بدخل وبقفل بغرزة منزلقة. طيب انا عندي هنا بقى التزايد في السطر اللي جاي ده هيكون في الغرزة رقم كام؟ في الغرزة رقم 4. يعني ايه يا رمضة؟ يعني انا بشتغل 1 2 3 بشكل طبيعي، وكمان رقم 4 بشتغل فيها مرة بشكل طبيعي ومرة بالبريد الامامي. يبقى هنرتفع بسم الله كده 1 2 3 سلسلة زي ما احنا شايفين، واعتبره اول عمود عندي. اروح للغرزة رقم 2 بردك بشتغل عليها عمود عادي، يبقى كده بدون تزايد 2 اهم، 1 بدون تزايد، ورقم 2 بدون تزايد، ورقم 3 بدون تزايد، عمود عادي من فوق حرف الفي بشكل طبيعي. رقم 4 بشتغل مرة على حرف الفي وبشتغل مرة على العمود بشكل امامي، والتزايد عندي بيكون في الغرزة رقم 4. هدخل مرة تحت حرف الفي، اشتغل عمود عمود عادي بريد عادي. العمود بلفة يا جماعة بيسموه عمود وبيسموه بريد، عشان لو سمعتوني بقول بريد ما تستغربوش الكلمة. بلف الخيط وبدخل بقى مرة، يعني انا دخلت مرة هنا، لا هدخل مرة كمان من تحته، برفع العمود كله عندي على الابرة واشتغل من تحته بالشكل دوت علشان يكون هو بارز عندي بالشكل ده لفوق. ارجع تاني بكرر دوت لغاية ما بخلص الراوند بتاعي كله. بشتغل اول غرزة بشكل عادي عمود عادي، وتاني غرزة عمود عادي بدون تزايد، وتالت غرزة عمود عادي بدون تزايد، رابع غرزة بشتغل فوقيها مرتين، مرة تحت حرف الفي ومرة تحت العمود نفسه. برفع العمود كله على الابرة وبشتغل عليه بشكل طبيعي بشكل عمود امامي. بكمل بقى الراوند بتاعي كله بنفس الطريقة بنفس طريقة التزايد، وهرجع لكم نبتدي نكون في الراوند اللي جاي المربع بتاعنا. رجعت لكم تاني واحنا كده خلاص في اخر غرزة عندي في اخر سطر من الدائرة اللي احنا بنكونها دي، وبعد كده هنغير اللون للون الاورنج ونبتدي نشتغل المربع بتاعنا. اخر عمود طبعا بيكون احنا اشتغلنا فوقيه اللي هو رقم 4 دوت، اشتغلت فوقيه مرة بشكل عادي ومرة بشكل امامي مع بعض اهو. نخرج من حلقتين ونسيب بقى اللون الاخضر ونجيب اللون الاورنج اللي هو بيكون لي المربع نفسه بشكل اخير. بلف الخيط حلقة على الهوا بالشكل ده، بجيب الخيط بتاعي وبمسكه من هنا وبلفه عكس بعضه، بدخل داخل الحلقة الف الخيط واخرج منها تاني، وطرف الخيط بشده بقى في العقدة البداية. هسحب الحلقة باللون الاورنج من الحلقتين اللي باللون الاخضر، وهبتدي اروح لثالث سلسلة ارتفاع، هقفل بغرزة منزلقة. وطبعا بناخد كل بقايا الخيوط معانا نخفيها بقى شوية، وبعد كده نخفيها خالص. بقفل كده بمنزلقة في البداية، وببتدي بعد كده بقى اكون شكل المربع بتاعي. طيب انا مش مهم ان احنا طبعا انتوا بالنسبة لكم هتاخدوا الخيوط كلها في ظهر حرف الفي زي ما احنا متعودين، لكن انا بالنسبة لي عشان انتوا عارفين ان انا هفك المربع فمش هشغلكم معايا بالخيوط دي وهخليها في الخلف. هرتفع بسم الله كده 1 2 3 4. طيب ارتفاعي دوت بعتبره غرزة عمود ب2 لفة، وبعتبر ان انا اشتغلت خلاص العمود بتاعي ب2 لفة. انتوا لو هتاخدوا الخيوط معاكم بردك عشان لازم اشرح معاكم، انا تاني غرزة بشتغل فيها غرزة عمود، يعني اول غرزة بالنسبة لي هنا بقت غرزة عمود ب2 لفة، الغرزة اللي جاية عمود بلفة واحدة بس. معايا على الابرة حلقة، بلف الخيط بيبقوا حلقتين، هدخل تحت حرف الفي للغرزة وهخلي معايا اطراف الخيوط كلها، هلف الخيط وهخرج وبشتغل عليهم كده حوالي 10 غرز، وبعد كده بقص الخيوط كلها الزيادة وبشتغل بس بالخيط اللي انا شغالة بيه. هلف الخيط واخرج من حلقتين، هرجع الف الخيط واخرج من حلقتين. انا كده ابتديت بغرزة عمود ب2 لفة، وبعد كده اشتغلت عمود بلفة. الغرزة اللي جاية هتكون غرزة نصف عمود. طيب غرزة النصف عمود بتكون ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيبقوا حلقتين، هدخل الفراغ بتاعي تحت حرف الفي، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من التلاتة 1 2 3. الغرز اللي جايه هعد 9 غرز هشتغلهم بغرز الحشو. غرزة الحشو احنا منلفش الخيط خالص على الابرة، بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل الفراغ بتاعي الف الخيط واسحبه، بيكون عندي حلقتين هلف الخيط واخرج منهم. كده غرزة حشو، واللي بعدها كمان حشو، كده 2 3 سنجل كروشيه حشو، 4 حشو، 5 حشو، 6 7
8 9. كده بعد ما اشتغلت السطر بتاعي كان بدايته ايه 4 سلسلة واعتبرتهم عمود ب2 لفة، رجعت عمود بلفة، رجعت نصف عمود، وبعد كده 9 غرز حشو. هرجع تاني ابتدي ارتفع طبعا اللي هو الغرزة اللي اعلى. انا ختمت هنا قبل الحشو كان ايه نصف عمود، ارجع تاني اعمل هنا نصف عمود. بكرر غرزة النصف عمود بتكون ازاي، بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيبقوا حلقتين. هدخل الفراغ بتاعي تحت حرف الفي، الف الخيط واسحبه تاني من تحته، معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم هما التلاتة. الغرزة اللي جاية غرزة عمود بلفة واحدة، يكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيبقوا حلقتين، هدخل فراغي الف الخيط واسحبه واخرج، بيكون عندي 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين بس، 1 2، اتبقى عندي حلقتين بلف الخيط وبخرج منهم 1 2. طيب الغرزة اللي جاية بتكون ايه، بتكون غرزة عمود ب2 لفة. معنى كده ان عندي حلقة، وهلف بقى الخيط على الابرة كام لفة، 1 2، بيكون عندي لفتين مع الحلقة الاساسية، يبقى 3 حلقات. هدخل فراغي الف الخيط واخرج، معايا كده على الابرة 1 2 3 4، هلف الخيط واخرج من حلقتين 1 2، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين 1 2، ارجع يبقى لي حلقتين الف الخيط واخرج منهم 1 2. يبقى بالشكل ده زي ما احنا شايفين، بيكون عندي مكان عالي ومكان مرتفع، يعني منخفض شوية عنه ومكان منخفض. ونرجع طبعا اقل غرزة عندي بتكون غرز الحشو، اللي هي بيكون ارتفاعها سلسلة واحدة بس. طيب في نفس المكان اللي انا فيه عايزة اعمل زاوية، هاخد 3 سلاسل مسافة، 1 2 3، وهتروحي تشتغلي فين يا رندا من تحت، ما بسيبش اي فراغات، هروح اخر غرزة عندي اشتغلت فيها هي، هروح للغرزة اللي بعدها تاني، برجع اكرر عمود ب2 لفة، الف 1 2، وهدخل انا اشتغلت هنا هسيبها، هروح للي بعدها واشتغل عمود ب2 لفة كده، 1 الف الخيط واخرج من حلقتين كده مرة، الف الخيط واخرج من حلقتين كده مرة، الف الخيط واخرج من حلقتين كده تالت مرة. الفراغ اللي بعده بيكون عمود بلفة واحدة، يعني بلف الخيط على الابرة لفة واحدة، وبدخل فراغي الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين. بعد كده الفراغ اللي جاي نصف عمود، معايا 3 حلقات بلف الخيط واخرج منهم كلهم. الفراغ اللي جاي هيكون حشو، وبيكون معايا كمان بعد منه 8، يبقى 9 غرز حشو لغاية ما نوصل لاخرهم كده، 1 حشو 2 3 4 5 6 7 8 9. اصبح كده احنا زي ما احنا شايفين بنبتدي خلاص بتكون عندي المربع. طيب بعد ما كونا 9 هتعملي ايه يا رندا؟ بعد ما كونا 9 برجع اشتغل نصف عمود، وبعد كده عمود بلفة، وبعد كده عمود ب2 لفة. بعد ما خلصنا العمود ب2 لفة باخد 3 سلاسل مسافة، 1 2 3، وارجع تاني اعمل عمود ب2 لفة، او اشغل عمود ب2 لفة في الفراغ اللي بعد اللي احنا اشتغلنا فيه. احنا اشتغلنا هنا، نروح للي بعده، بلف معايا حلقة، بلف الخيط على الابرة مرتين، 1 2، يبقوا 3 حلقات. هدخل انا هسيب ده اللي اشتغلت فيه واروح للي بعده، الف الخيط واخرج، بقى معايا 1 2 3 4، الف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 3، بلف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 2، بلف الخيط وبخرج منهم. ده العمود ب2 لفة. اللي بعده بيكون عمود بلفة واحدة، يعني بلف الخيط على الابرة مرة واحدة، بدخل فراغي الف الخيط واخرج، معايا 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، يتبقوا 2، بلف الخيط واخرج منهم. اما النصف عمود بلف الخيط مرة واحدة، وبدخل فراغي الف الخيط واخرج، معايا 3 حلقات مرة واحدة، بلف الخيط وبخرج منهم كلهم زي ما احنا شايفين. ارجع اكون تاني 9 غرز حشو زي ما احنا شايفين، وبكرر السطر بتاعي بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين لغاية ما بنهي الراوند بتاعي كله بنفس الطريقة. وبالطريقة دي بيكون اتكون معايا المربع بتاعي لغاية ما نعمل السطر اللي جاي والاخير مع بعض. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده خلاص كده يكون المربع بتاعنا اتكون. بعد ما كان بيبتدي معانا بدائرة مكونة من بريد امامي وبريد عادي، بدأنا
نكون شكل المربع زي ما احنا شايفين بطريقة سهلة وبسيطة، ومع استخدام كل اطوال الغرز بتاعتنا. واقصد بايه كل اطوال الغرز؟ بقصد طبعا ان كل غرزة من الغرز اللي بنستخدمها ليها طول اقصر او اطول من التانية. يعني عندنا في البداية بيكون غرزة الحشو ارتفاعها سلسلة، غرزة النصف عمود ارتفاعها سلسلتين، غرزة العمود بلفة ارتفاعها 3 سلاسل، غرزة العمود ب2 لفة ارتفاعها 4 سلاسل. وبكده بنكون عندنا كأن سلم هرمي في كل الارتفاعات بتاعتنا، وبنستخدمها طبعا بالتنسيق اللي احنا شايفينه دوت علشان نقدر نكون المربع بتاعنا. كده بعد ما عملت عمود ب2 لفة واشتغلت بعديه 3 سلاسل، هروح لرابع سلسلة ارتفاع 1 2 3 رقم 4 والاخيرة اهي، وبقفل بغرزة منزلقة ستيب ستيتش بالشكل ده زي ما احنا شايفين. هرتفع سلسلة واحدة بس، والسطر اللي جاي كله هيكون بغرزة الحشو، وغرزة واحدة منهم بس هتكون نصف عمود. يعني عندنا هنستخدم الحشو والنصف عمود. هرتفع سلسلة واحدة بس ارتفاع غرزة الحشو، وتاني في نفس الفراغ هدخل واشغل غرزة حشو، واللي بعدها حشو، وكل الغرز اللي هتقابلني كده حشو لغاية ما اوصل لتاني سلسلة من السلاسل اللي في الزاوية. سنجل كروشيه على مسافة طبعا السطر بتاعي كله حشو زي ما احنا شايفين فوق الغرز كلها. لغاية ما اوصل للزاوية بتاعتي كل الغرز غرز حشو. طيب انا كده وصلت للزاوية، بقالي 3 سلاسل هشغل فوق واحدة منهم غرزة حشو، والتانية هشغلها نصف عمود. بيكون معايا حلقة بلف الخيط، بيبقى حلقتين. هدخل تحت الغرزة التانية الف الخيط واخرج، معايا 3 حلقات هلف الخيط واخرج منهم كلهم مع بعض. الغرزة اللي بعدها غرزة حشو، انا معايا حلقة دخلت لفيت الخيط وخرجت بقوا حلقتين، اعملهم غرزة حشو. يبقى المكان الوحيد اللي بشتغل فيه غرزة نصف عمود هي سلسلة رقم 2، وارجع تاني كل دول حشو. وبشتغل هنا عندي 3 سلاسل في الغرزة اللي في المنتصف غرزة نصف عمود، وباقي الغرزتين الباقيين بيكونوا عندي حشو زي ما احنا شايفين لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند بتاعي زي ما احنا شايفين. وبيكون شكل المربع بتاعنا زي ما احنا شايفينه جميل جدا، شكله بيكون حلو جدا وسهل في نفس الوقت. اتمنى ان انا اكون وضحته بطريقة سهلة وبسيطة وتعجبكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. وان شاء الله في حلقات تانية جاية كتير هنزل لكم كل الوحدات اللي بنشغلها مع بعض، هنزل لكم الباترون بتاعها، وهبتدي اشرح الباترون بتاعها على الرسم ونعرف رموز الغرز شكلها ايه. والباترون كمان احنا طبعا طبقناه، لكن هعرفكم كمان ازاي تقروا الباترون وازاي تكتبوا كمان الرموز الخاصة بالباترون على ورقة زي الباترونات الانجليزي المكتوبة بالظبط. اقول لكم بقى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.